احسن. العم الحاج محمد بن ابراهيم المطر ابو كاظم. وذكرياتنا طبعا مع العام من ايام، تذكر يا عام مع ملا محمد جواد رحمه الله عليه لما تاتون تصلون جماعه خلف الشيخ عبد الوهاب الوريري. لا عدل من ذو وياكم كان بعد عندي كان يجي يوم ثلاثي مع ملا جواد. ابو سعد. ابو سعد. ابو سعد السيحان. اي نسيت السيحان. اي ابو سعد. يعني كلهم طابج معنا. اي ايوه. لحقت على سنه الرحمه يا عام اللي كانت ايام تواجد الشيخ حبيب القرين الله يرحمه. هذه سنه الرحمه ما يروحون من المقبره. اللي يبحثون يحفرون القبور. يحفرون القبور ما تشوف الا خلصوا من دفن جعفر. قالوا فلان ادمي خلصوا لا تروحون يودون لهم قهوتهم وعماريه عن الشام. هذه سنه الرحمه. حتى في الفضول هنا كان عماريه موجوده. كل بلاد سنه الرحمه الحسه كلها. بس ما تفاوت الموتى في بلده اكثر من بلده كان. ما نقدر نحصيها. ما كان في حصر. لا. لكن البلدين الحسه كلها لا تروحون ما تولد محمد بن مطر لا تروحون. زين. ويجيبون لهم ريوقهم واكلهم وغداهم سنه الرحمه ذي قال. كم شهر استمرت يا عام تتذكر؟ استمرت يعني شيء بسيط. مو طويله. لا. وشون اعراضها؟ اعراضها شو اللي تصيب المريض اللي قبل الموت؟ موت مفاجئ. موت مفاجئ؟ بدون مرض؟ لا. بدون مرض ما يكون من ذي يقول سنه الرحمه بدون مرض ما تشوف الا ادفنوا هالرجال قالوا بحثوا حق فلانه كفوا فلانه قال بحثوا لفلان ومشى. ايام في البلده هنا من الشيخ ايام في الفضول اللي كان في هالفتره في سنه الرحمه، من اللي كان يقيم صلاه الجماعه هنا في الفضول؟ يقوم صلاه الجماعه محمد بن مطر. شيخ محمد ولا ملا؟ لا من المؤمنين. من المؤمنين. ويقوم بها يا طويل العمر هذا صلاة الجمعة وهو عمدة البلد. اللي هو محمد المطر. اي محمد المطر. من جدوديه. هذا يقوم به هو وعمدة البلد. هذا قبل شيخ حسن الله يرحمه ولا في زمانه؟ شيخ حسن المطر. هو شيخ محمد ذي شيخ حسن موجود. شيخ حسن المطر موجود. يعني في زمن اللي هو جدك محمد. بس اللي يقيم صلاة الجماعة ده الشيخ حسن كان. شيخ حسن يقول الجمعة ولا يقول لك الموتى اللي اثار تتذكرها من؟ اثار اقول لك هو عمدة البلد. من مواقفه شنو من مواقفه؟ مواقفه من المؤمنين يعني وقايم بالبلد. يعني وعمده يعتمدون عليه ويرجعون له. طبعا عمده هو كان في ايام الدوله السعوديه رسمي العمده. من ذي قبله عمده؟ من ذي قبله عمده؟ من ذي قبل جدك عمده؟ قبل جدي عمده ما هو حاضر. بعده من ذي بعده؟ بعد جدي احمد الاسماعيل ابو اسماعيل يدك يا احمد اسماعيل اللي موت. جدك عام كم توفى عم جدك؟ ما اذكر. ما تتذكر؟ لا ما بس عاش بعد سنه الرحمه سنوات. عاش. زين. شيخ حبيب القرين المرجع الديني اللي جه الحسن. اعرفه. جه الفضول؟ شيخ حبيب. جه الفضول. جه الفضول. من دش كان يدعونه في الفضول هنا؟ يدعونه هذا يدي احمد ابو اميه. احمد المطر. احمد الحسين المطر. يدعوه ويجي هني. يبقى ايام بلد ولا بس حق ضيافه ويمشي؟ ضيافه. ما يظل هنا؟ لا ما يظل هنا. لا ضيافه. كان بس مرافق للشيخ كاظم الله يرحمه. امين. كان وياه هو اللي جو وياه من البصره. لا. وشنو تتذكر من مواقف حق الشيخ كاظم رحمه الله عليه؟ امين. شو اقول لك في بعد عمي كل شيء عنده. عمي وين خطيب ويقدر كل شيء يقوله ولا يقول كلمه الا في موضعها بمحلها. وينك رحمه الله عليه. رحمه الله عليه. هذول الحين العيال الاربعه. لوهم يزوجهم في الحسن. هذه
واخوانه الا خذ بنت خليل ثاني تولي بنت خليل مسلم، خليل بن ابراهيم مسلم المغسل الموتى. هذا اللي هو جواد حسن والعم به وحسن ومهدي. مهدي رحمه الله على جواد ومهدي وحسن. واطال الله في عمر الملا محمد صالح المطر الشاعر والاديب والخطيب الحسيني اللي قرأ في مآتم يمكن 65 سنة. في بعض المآتم العام قراها 65 سنة. صحيح؟ 64. أي مآتم اللي قرأت 64؟ السيد ياسين الموسوي نفس سيد ياسين اللي يعلم القرآن الكريم. نفسه الله يرحمه الموسوي. تعددنا بسنيات عاد. السنة بعدين هدموها يعني يتغير الموقع من موقع. كان المملكة 64 سنة. لاحظوا قرأ حسيني في مأتم في شهر محرم ولا؟ محرم أو ربيع أو شهر رمضان. وشهر رمضان 64 سنة، وآخر سنة كانوا ما زالوا يرغبون منه الاستمرار والإصرار. قال أنا تعبت ما أقدر بعد 64 سنة أنا بتوقف. وكان الماتم في آخر سنوات القراءة عنده المل بس لهم يقرأ بس. أتذكر يأتي من الدمام عشان القراءة لهم. أنا حافظ تاريخه. ها؟ الوصية عند بجاسم مو عندي الوصية. أم عمي أبوه يقرأ عندي واجد وكنا عندي. ويشارك عندكم في الاحتفالات؟ لا احتفالات ما يروح. لا. زين لو سألنا الجد اللي سافر من الحس من الفضول الى العراق من هو؟ ام بحي شيخ كاظم ولد في العراق ولا ولد في الحس شيخ كاظم؟ ولد في العراق. اي من اللي هاجر من الحس وراح العراق؟ جد الشيخ كاظم هو اللي هاجر من الفضول هنا عام كم تقريبا؟ مع هجرة اللي هاجروا يعني كذا.